بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيام العشر أيام فاضلة ينبغي ألا تمر علينا مرورا عابرا دون أن نملأها من الأعمال الصالحة ومن الخير. فمن شرف هذه الأيام إن الله سبحانه وتعالى أقسم بها والفجر وليال عشر، وأقسم بها لشرفها، لشرف الزمان وشرف العمل فيها. ولذلك كل عمل يقع في هذه الأيام فهو أحب إلى الله، وكل عمل يقع في هذه الأيام هو أحب إلى الله من غيرها من الأيام، لأن هذه الأيام هي أفضل أيام الدنيا. ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد؟ قال ولا الجهاد. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يستعملنا في طاعته وألا تمر علينا هذه العشر مرورا عابرا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.